فغطيته به وصرت انظر إليه وإذا وجهه يتلاله أنه البدر في ليلة تمامه وكماله فما كانت إلا ساعة بإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء فقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله تأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء وقال عليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي قد زنت لك فتحل معه تحت الكساء فما كانت لساعة بولدي الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا ولدي يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال لي يا أمه إني شم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء صلوات بر محمد صلی اللہ علیہ فتن الحسین ونحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه السلام عليك يا من اختار الله تأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء فقال عليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد زنت لك فدخل معهما تحت الكساء فأقبل عندك ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب صلوات فقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام ويا أبا الحسن يا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي ابن أمي رسول الله فقلت نعم هو ما ولديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ويا وسيعي وخليفتي وصاحب لوائي قد زنت لك فدخل علي تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء فقال عليك السلام يا بنتي ويا بزتي قد زنت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ بي رسول الله بطرف الكساء وأمي بيدي الجمال إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي لامهم لامي ودمهم دمي يولنني ما يولمهم ويازنني ما يازنهم أن حربا لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدوا لمن عاداهم ومحبا لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم أصحب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا وقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان السماوات إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرضا مطية ولا قمرا منيرا ولا شمس مزية ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا في محبة هؤلاء خمسة الذين هم تحت الكساء فقال الأمين جبرائيل يا رب ومن تحت الكساء فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومؤذن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبالها وبنوها صلوات فقال جبرائيل يا ربي أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا قال الله نعم قد أذنت لك فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى يقرئك السلام ويحسك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرضا مطية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري
ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معهم قال تأذن يا رسول الله قال رسول الله وعليكم السلام يا أمين وهي الله إنه نعم قد أذنت لك فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لي بإن الله قد أوحى عليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. وقال علي لأبي يا رسول الله اغفر لي ما لجلوس هذا تحت الكساء من فضل عند الله. فقال النبي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبر هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إله ونزلت لهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. قال علي إذن بالله فز نافذ شيعتنا ورب الكعبة. فقال النبي ثانيا يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفي جمع من شيعتنا ومحبينا وفي إمامهم إلا وفرج الله همه ولا مغنوم إلا وكشف الله غمه ولا طالب الحاجة إلا وقاضي الله حاجته. فقال لي إذا والله فزنا وسويدنا كذلك شيعتنا فازوا وسويدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة صلوات. نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری صلوات بر محمد وآل محمد. برائے تشریف آوری امام زمانہ بلندتر سلامات. مجلس اعزاز کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے. تمام مؤمنین سے گزارش ہے کہ وہ امام بارگاہ میں تشریف لے آئیں. مجلس اعزاز کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے. تمام مؤمنین سے گزارش ہے کہ وہ امام بارگاہ میں تشریف لے آئیں. زبان آب کوثر سے ہو پاک صاف زبان آب کوثر سے ہو پاک صاف کرے لغزشوں کو الہی معاف ہے منظور ان ہستیوں کا بیان بنے جن کی خاطر زمین آسمان یہ سابق ہیں کامل ہے ایمان میں صفات ان کی آئی ہیں قرآن میں یہی ہیں جو نور علی نور ہیں نجاسات ان سے بہت دور ہیں فضائل کے ان کی نہیں انتہا مصائب کا ان پہ ہوا خاتمہ ہدایت سراپا مقدس وجود میں لیتا ہوں نام آپ پڑھیے ضرور علی پہلے مولا امام مبین تہے آسمان جن کا ثانی نہیں حسن مجتبی دوسرے ہیں امیر بہار بہشت بشیر و نذیر حسین علی تیسرے رہنما شہید صداقت شاہ کربلا ہے معصوم چوتھے جو زین العباد شفائے مریضاں ہے حضرت کی یاد جو ہیں پانچویں باب علم و کلام لقب ان کا باقر محمد ہے نام چھٹے جعفر الصادق خوش بیاں نمایاں ہوئی جن سے ملت کی شان ہے موسیٰ کاظم امی ساتویں جو 14 برس تک رہے قید میں آٹھویں انیسن نفوس دی پناہ علی رضا آسماں بارگاہ نویں حسب حکم خدا و نبی شاہ بیروبر ہیں محمد تقی 10ویں گوہر کلزم دین کے علی نکی قلب یاسین کے کمر 11ویں ہیں حسن عسکری
جہاں کے لیے ہے سایہ داؤزی، جو ہیں 12ویں مہدی انس و جاں، انہی سے عشقی نظام جہاں، خدا کے وسیع ہیں یہ 12 امام، ہزاروں درود ان پہ لاکھوں سلام، صلوات پر محمد و آل محمد۔ اب آپ کے سامنے ذاکر سید عمران شاہ صاحب مجلس اعزاز سے خطاب فرمائیں گے۔ ان کی آمد پہ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری،